السلام عليكم. أنا اسمي أحمد. مبلشين على new YouTube channel هي رفيقي. مرحبا، أنا اسمي محمد. أنا من لبنان وكندا، يعني خلقت بكندا، هو خلق بسوريا ونحن بلبنان هسه عايشين بضيعة اسمها كفردينس. عمرنا 9، هو 9 وأنا 9. ف يلا، ف أول شيء، وصلنا ل100 like أو مليون like و1000 مشترك. إذا عملتوها رح نعيط لرفقاتنا اثنين. فمع السلامة، ضلكم معنا.